أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا ما شاء الله. إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. ما شاء الله. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. يا بات ہے ما شاء الله. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ما شاء الله. ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد فزد. ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا إذا قيل لكم
ما شاء الله سبحان الله. إلا تنصروه فقد نصره الله. ما شاء الله. فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ما شاء الله. فأنزل الله سكينته عليه ما شاء الله. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى. ما شاء الله. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. ما شاء الله. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك